استنى بس قبل ما نبدأ، عمرك سألت نفسك ازاي بطولة كان المفروض تكون الأكبر والأجمل في تاريخ كرة القدم تتحول لكابوس وتنظيم كارثي؟ أمريكا وادعتها بأنها تمتلك العالم من تنظيم وإدارة وحقوق، واللي كانت بتستخبى وتدارى ورا جميع مصايبها اللي بتعملها من حروب ومشاكل. دلوقتي بتنظم كاس العالم 2026 اللي اتدمر اصلا قبل ما يبدأ من مشاكل وخناقات ومنع وعنصرية. النهارده احنا مش بنتكلم عن مجرد بطولة ضاعت، احنا بنتكلم عن كاس العالم 2026، النسخة اللي تقدر تقول عليها بامتياز كاس عالم تعبان ومليان سبوبة ومشاكل. عشان تفهم حجم الكارثة تعال نرجع بالزمن لسنتين ورا. بطولة قطر كانت لوحة فنية، ملاعب قريبة من بعض وتنظيم حديدي وامان ملهوش مثيل. النسخة دي بقى تشتت بين 3 دول، امريكا وكندا والمكسيك. المسافات بين الملاعب بتخلي اللعيبة والجمهور يسافروا بالساعات في الطيارات. ارهاق بيبوظ متعة الكورة، واحصائيات الاصابات في البطولة دي بتثبت ان اللي خطط للبطولة دي كان بيفكر في الفلوس وبس، مش في متعة اللعب. المهزلة بدأت من التحكيم والتنظيم بأزمة طرد الحكم الصومالي، قرار غريب وفوضى تحكيمية خلت العالم كله يتأكد ان لجنة الحكام في الفيفا دايما في العسل. ده غير ازمات الدخول عند البوابات، جماهير معاها تذاكر بالالاف الدولارات ومش عارفة تدخل، وفوضى وتدافع يفكرنا بأيام الهواة، مش بطولة بينظمها أكبر اقتصاد في العالم أو زي ما بيدعوا. الأمان حدث ولا حرج. في قطر كنت بتسيب تليفونك في الشارع وترجع تلاقيه. هنا في أمريكا منتخب إنجلترا عاش ليلة رعب بعد حادثة ضرب نار حية حصلت بالقرب منهم. اللعيبة كانت مرعوبة، حتى منتخب اليابان المعروف بنظام انضباطه اشتكوا من غياب التأمين والهرجلة اللي بتحصل، وغيروا الملعب بتاعهم من سوء التنظيم. هيبة المونديال ضاعت حرفيا. وحتى المنتجات العربية ما خلصتش من البهدلة. شفت اللي حصل مع بعثة منتخب العراق؟ حجزوا اتأخر في الإجراءات لدرجة خلت اللعيبة متعطلة عن تمرينها الأساسي بسبب روتين وتخبط إداري ملوش أي مبرر. نفس الكلام اتبهدلت منه السنغال في التنقلات والتفتيش. البطولة دي اتحولت لرحلة عذاب للمنتخبات والجمهور. في النهاية الأرقام والإحصائيات بتقول إن دي أضعف نسخة كاس عالم تنظيميا وفديا في الألفية الجديدة، ده من قبل ما تبدأ أصلا. الفيفا دمر المتعة عشان يملى جيوبه دولارات. تفتكروا مين المسؤول الأول عن الكارثة دي؟ وهل ينفع أمريكا تنظم بطولات تانية بالشكل ده؟ قول لي رأيك في الكومنتات، وما تنساش اللايك المتين والاشتراك في القناة عشان يوصلك كشف المستور أول بأول. واعمل لك لفة في القناة، الفيديوهات اللي فاتت هتعجبك واللي جاية ان شاء الله هتعجبك. وكالعادة ما تنساش تصلي على سيدنا محمد، واللهم ارزقنا القبول. نشوفكم في فيديو جديد، بحبكم، سلام.